الجو شتا مش قادرين نغسل اي سجاد. هنعمل ايه؟ عندي الممسحه البخاريه دي تحفه وسحريه سحريه سحريه. بحط فيها كوبايه ميه وبسيبها لما تسخن جدا جدا، وببدا ان انا بمسح، بحط القطعه بتاعتها في اللي انتوا شايفينها اللي شبه الفوطه دي، بلزقها في الدراع بتاعها، وبمشيها على السجاده. عارفين لو في اي تراب او اي بقع او اي اتساخات اي حاجه، بتحوشها وبتنضفها جدا جدا. ولو برضو فيها وبر فتل اي حاجه يا جماعه، بتنضفها وتخليها لك تبعد بعيد تماما عن السجاده. شايفين الفرق ما بين اللون ده واللون ده؟ بصوا دي مطربه وعامله ازاي. وكمان السجاد الغامق احنا عارفين اللون البني والاسود الموف كل ده التراب بيبان فيه قوي وبيخليه زي اللون المجهر، او التراب بيبقى واضح قوي فيه. لا الممسحه دي تحفه تحفه.